او ده حد تفصيل كتاب الحج الروان ان شاء الله ولدين فربسيشا. وبه قال حدثني سليمان بن داود ابو الربيع قال حدثنا قريب عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان ابا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بعثه في الحجه التي امره ولد ابو بكر بعث ولد ابو بكر هو جاء ابو هريره لا فعلى حج امره النبي صلى الله عليه وسلم عليها قبل حجة الوداع يوم النحر. يوم النحر أولئك فيولدك يؤذن في الناس لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوفن بالبيت عريانا. ماذا تبيت في خبر مبارك بلدي حج ولله نرد. لأنه تمارين مورانا وانا. هذا تبي إجمالي مدير بما. بعد حضرات من النسيب كان. लेकिन दा खबर दुरुस्त है ना कदर नसीब और बेजाया केमो नबी अबू बकर वलीगा जब हुजूर पाक को तसय्या कोई नहीं के रहा असल वजह दा वजह खल्क बा औरियात तवाफ को और मुशरिकीन बरातल नो हुजूर पाक का ना बोले कि खल्क मरियत के दर हज नो अबू बकर वली का नो की नो قال له يا سو مشرك من راجل औरियात من और بالغرض يسو بدا يا ابو بكر ته اعلان کی دا خلق د حج نه واپس پر ملکونو ته لاړ شي نو ټول خلق به کوشي چې انده کا حضور پاک روان دي نو ټول خلق براشي د پیغمبر مبارک نه د حج جایز دی او بدا رسول الله قال پر حج کې صدا سے اعلانات کوي چې دنیا لپاره یو شان وا نو چې ټول خلق راشي چې اعلانات خپل د رسول الله مبارک نه محمد دور پسې شمال نه سي قال حدثني عبد الله بن رجاء قال حدثنا اسرائيل عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنهم قال اخر سوره النجم كانت سوره براءه اكمل بالقران واخر سوره النجم خاتمه سوره النساء يستغفرون لكم الله ويغفر دا خلاص با آیاتونو کې اخیری دي ها باب وقت بني تميم وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن ابي سلمة عن صفوان بن محرز القاسري عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال أتى نفر من بني تميم النبي صلى الله عليه وسلم فقال اشكر البشرى يا بني تميم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بشرتنا فاعطنا عمر راكا لا آداب له خبر كنا جابت ها فأتيت بوجه فجاء نفر من اليمن فقال اشكر البشرى إذ لم يقلها بنو تميم قالوا قد قبلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر زیر سجد مطلق دنیا فکرہ آخرت فکرہ جنت فکرہ ها باب قال ابن اسحاق عوضة ولية بن حسن بن حذيفة بن بدر بن العنبري ده بدر العنبر طريقة الرسول يوجع النبي صلى الله عليه وسلم إليه فقال وصار منهم ناس وسبا منهم نساء وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا جرير بن عمارة بن قعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال لا أزال أحب بني تميم بعد 3 سمعت من رسول الله يقولها فيه هم أشدهم وجعل التجارة وكان فيهم سبيل نمبر 2 يتري يوقيدي وبني عائشة وحادثيها فإنها من ولد إسماعيل अदा देगा वजह देना मालूमी कि औलाद इस्माइल बांधे लगा राजी रिकियत लगा कि इताब ना मालूमी कि रखी अदा बेहसान मसर होगा देखिए बतफसील आ जाना वजह सदकातुहुम वक़ाल हाज़ी सदकातु क़ौमी असर का बदल गया वली लगा पैगंबर रसूल बनु इस्माइल के होगा तो तदीन त्रिव वजुना तमादा खलक वक्त जबा وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف ان ابن جريج اخبرهم عن ابي مليكه ان عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه اخبرهم انه قدم ركب من بني تميم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ابو بكر امر قعقاع بن معبد بن زراره قال ابن معبد بن زراره ولا امير كذا الا رسول ابن تميم لا عمر بن بلكي اقرا ابن حابس ولا مقرر ابو بكر ما اراد الا خلاف ما يوقف كتاب الواقع عمر ما اراد خلافك ما خلاف ما تدابر موضوع كان فتماريا يوم الثاني بحثوا كذا حضور الباب ومحكي اوازون قوت من بنظر في ذلك يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله وفتحهم قد ايات الله جابتي باب واقعات عبد القيس على خبر كتاب الايمان البخاري के 13 عبد القيس पे वफात चला रही हो दादा रबीआ الشاخ ربيعة ومزار دارونه ربيعة أو مزار دارونه أو ده مزار ده قريش ده مزار أولاد ربيعة ومزار دارونه ده نزار ابن عدنان ابن كعب معد ابن عدنان أولاده
ماذا تقولوا في أوفر بذلك الذي سبب الإسلام منذره يعني ذلك لكن ما تعرف تقول لي الذي سبب الإسلام منذر ابن حبان رضي الله عنه منذر ابن حبان لو بيوفر في زمان كلا بينزل لسلسان بينزل لس يا أخوانا وين ده فتح دماغي فكار راغل ولا مكان وفرطا أو فقط سبيل يا بينزل سبيل كسان يوفر يرسل راغل شباب وبه قال حدثني إسحاق قال أخبرنا أبو عامر العقدي سردار منذر ابن عايد سبب الإسلام منذر ابن حبان وسردار منذر ابن عايد أشد وتويهار قال حدثنا قرة عن أبي عن أبي جمرة قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهم إن لي جرة تنتبه ما لك النبي توري ليستم كل ما في جارة بمجيء إخوانه وجرير تستمع قوم سرقنا فوق الجنود يريكم تقول رسوان نشم يعني بيرا والي نشرا والي جرير رسكم تاكو شجوه وندي أو قوم سرقوا الجنود يريكم تقول نشر ميكم سمعت ودنا كفريون سرانون ندي فقال أو الطوي حديث يحمل لك تمشى إن أكثرت من فجلست فقاتلت الجلوس خشيت أن أتجها فقال قريب وقت بالقيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ومن بالقوم على القدر والأندبا فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إننا بيننا وبينك المشركين من مدرة وإنا لا نصل إليك فإننا حدثنا بجمل من الأمر وعملنا به ودخلنا الجنة ونقو به من وراءنا قال أمرهم بأربع ونهاكم عن أربع الإيمان بالله وهل تدرون والإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان يدار كل ذي إيمان تفصيل أو باقي ترى راجع اتصال كلي أشياء وصوب بينا دا الإيمان بالله دتا شهادة أن لا إله إلا الله الإيمان بالله خلاص شو إقام الصلاة الدوام ذي كذا وأن تؤتوا من المغانم الخمس وأنهاكم عن أربع أو بس تبدأ من دراسة كل يوم تفصيل के विंजन योग पे इस्तेमाल के जरूर याद है जवाबों में पढ़े हाँ وأنت بالتباري والنبيل والخط والمزمل नबीर दा उल्टे वतनों के लड़की अंतर वर्तमान मुदफ़र माविया लोगों सिफ्त क्या मंगीन मुदय्यन क्या बचावा وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أبي جعفر तफसील देते हुए हाँ عباس رضي الله تعالى عنه يقول كلمة وتوجه على النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا الحي من النبي وقد حالت بيننا وبين الكفار مدرا فلسنا نخرج إليك إلا في شهر حرم أمرنا بأشياء نأخذ بها ونأخذ إليها ما وراءنا قال أمرهم بهذا ونهاكم عن أربع الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله وعمل واحدا من إقام الصلاة وإيتاء الزكاة ولا पता लगेगा इला ईमान दिया उसे अब इस्लाम मुस्लिम बेम दी शाबाश وأن تؤدوا إليه خمس ما غنمتم وأنهاكم عن التقوى والنفير والمنكب والمزفة وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو قال وحدثنا أبو عبد الله قال بكر بن مزرع عن عمرو بن الحارث عن بكر رضي الله عن بكر أن قريبا مولى ابن عباس حدثه أن ابن عباس رضي الله تعالى ابن عباس أو عبد الرحمن بن الزهر ومسور بن مخرمة كلها قريب درعي شيطا أنا كذا ركعتين بعد العصر تسجد في مدحة ده حديث من الطويل إجمالا فقالوا اقرأ عليها السلام منا جميعا وصل على ركعتين بعد العصر وإنا أخبرنا بأنك تصلي إمام وقد بلغنا يلزمناها عنها جبتي قال ابن عباس رضي الله وكنت تعالى أدعو مع عمر الناس عنه ما بين ممكنه ابن عباس جماعة عمر سرقلك وهل ها قال قريبا فدخلت عليها وبلغتها ما أرسلني فقالت سرق ما سلم ذكر واقعيا ليس في هذا جبتي فأخبرتهم فردوني إلى أم سلمة بمثل ما أرسلني إلى عائشة رضي الله بتأخير عنها تطلبك ها فقالت أم سلمة سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ينهى عنهما فإنه صلى العصر ثم دخل علي وعندي نسوة من بني حرام من الأنصار فصلىهما فأرسلت إليه الخادمة فقلت قومي إلى جنبه قومي إلى جنبه تقول أم سلمة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألم أسمعك تنهى عن هاتين الركعتين فأراك الله قبيل بالذيك فإن أشار بيده فاستأخر رسلشا وبعد الجار فأشار بيده فاستأخر جلد أو كيير الحراف وكي فلما صرف قال يا بنت أبي أمية يا أم سلمة تسوار كده ركعتين بعد العصر إنه وتاني مناصب من أجل الخير مناسبة التباشر
اسلام منكم فشغلوني الركعتين اللتين بعد الظهر فهما هاتان نقطة المبيدي. وفيه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجوفي قال حدثنا ابو عامر بن عبد الملك قال حدثنا ابراهيم بن طهمان عن ابي جمرة عن ابن عباس رضي الله عنهم قال أول جمع بعد جمعتين أول جمعة قائمة شمل بعد جمعة بس جميل مسجد النبوي ربنا وربما فنسالم كيف أولا جمعت في مسجد رسول الله الذي جمعي صفته أول جمعة بعد جمعة فضل أول جمعة في جمع شمل من النبي صلى الله عليه وسلم إن أول جمعة جمعت في مسجد عبد القيس فجواسا كده بحرين أو ديكي بكورة تفصيل ويلي قرية من قرى بحرين فكرة غلي جواسا قبل من التخلاص الكريدة كابل مولانا سيد سؤال مكانا إذا خد الرسول الباك دا أسفار ذكر دي دا خد نور خلق أسفار ذكر دي نو يوم أتن يا دا پیغمبر أسفار فردن پکی نور أسفار دا وفدونو پیغمبر مبارک دا أغم ذكر دي شبا بني حنيفة دا يمامي وشاء نيام وفيه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني الياس قال حدثني سعيد بن ابي سعيد سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم خيرا قبل النجم فجاء برجل نام تكاتب غلطي کو بتاوي ذکر سمامه ابن مصال واقعه د فتح مکینه مخکې ورکړه دا تا کاتب شارحین لیکلي دي د کاتب غلطي بوتا جواب اصل کتاب مخکې ودا واقعه وجود کې د وفتونو بابونه جوړو دي جوابونه ذکر دا ذکر را نو دا خپل مکانه او پته دي دا واقعه به خلا جواب دي قال له تمام ابن مزاحم فربط بساريه من سوار المسجد دنا جرمانا بکڑا وجاء برجل من بنو حنيفة سردار ثم ابن وصال يوني فربطوه بسارية من سواري المسجد ولي إذا پیغمبر اخلاقه من صحابه اخلاقه من القرآن من المعجزات من وضع قوم بجر دیکھتے ہیں مسلمان پٹھول یمامہ پر مسلمانان ہوئے بنو حنیفہ پر مسلمانان ہوئے ویتا قرآن دینا میں استداد نہیں وجب کرنا یہ مشرک جماعت داخلی ریش میری پر بہنوں ہے فخرج إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما عندك يا صمامة سدي درسها فزلك يعني سسول تري فقال عندي خير مثلا خير ولا خير يا محمد صلى الله عليه وسلم إن تقتلني كم وجني تقتل داري dari غير معنی یودا کې تنوین لپاره تعلیم کا ډېر دوی بنا وځي خاوند دوی ویلي ولې څنګه دا ما مرګ دا څنګه لکه دا ما قوم کې دی وځي د مشر مرګ د چا مرګ یې لکه د ټول قوم دوی بنا ورکوټي وینا نه دا څو غلام نه ما یو ورکوټي نه د قوم سردار یو اشاره ورکړي چې دوی بنا وځي کې د ما قوم میدان ته پوسټه بل معنا سره تقصد دا مې چې سقول نه مچ بیا بدلونه شي وینا ولې کوي دوی خامن ولې وجني زودام دریندا چې ترحم را باندې کوي نیواله انسان رحم وکړي دنع بلا شاکر شاکرین تجوید تعظیم کوي ځکه چې زمازن د قوم سرداري نو زبر شکریا ادا ستې ما ټول قوم باندې شکریا ادا او شکر دا چې د بدل نعمتونو درکم شکر وإن كنت تريد المال فسل منه ما شئت دې کوه نو پرې خو د نبی د حتا کان غلطي پرې کړه دې څه ثم قال ما عندك يا صمامة قال عندي ما قلت لك ان تنعم ولو هي قدر على ما کړه اوس کوم ما کې گئی کوئی بھی وجد منا ان تنعم على شاكر فتركه ترون الفاظ وي حتى قال بعد الوقت قال ما عندك يا صمامة قال عندي ما قلت لك بأدق صمامة دي سمع المشوى من على الأسير إما من بعد وإما إذا اختياري حتى الأخلاق إلى نخل لكجور بعض قريب من المسجد فقط طويلا بل ثم دخل المسجد فقال أشهد المسجد للأنبر خبر بلا كافر تذكره بأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله أو أنت وقتي إيمان دروا يا محمد كل زور ده خير يا زاد في إيمان يا محمد صلى والله ما كان أو يا محمد ولي لا فلان مسلمان فدا من الذي خبر لا تجعلوا دعاء رسولك دعاء بعضكم بعضا والله ما كان على وجه الأرض وجه أبغض ما من وجهك غير مقبوضة فقد أصبح وجهك أحب الوجوه إلي والله ما كان من دين أبغض إلي ما من دينك وأصبح دينك أحب الدين إلي والله ما كان من بلد أبغض إلي من بلدك فأصبح بلدك أحب البلاد إلي
فإن خيرك أخذتني وأنا أريد العمرة فماذا ترى؟ فبشره رسول الله فبه بالجنة وأمره أن يعتمر. أجر كده جاهلية عمرة سواجب فرض نقردي لكن ده استحبابا يخشي لبيكا. فلما قدم مكة قال له قائل سبعوك ما نكره كان سبب ميلاد توي دار نكتين تبريخ هذا سابي مسلم سابيين فقال لا سابيني ولكن أسلمت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت بدل كذا كان إذا كم وقت إذا ما كان وقت لا والله لا يا زايد يا رب كلام سابق في كتاب خبر مكة إذا ما لقصر بالي رابني كتاب ذا اليمامين حبة حنبة حتى يأذن بها النبي صلى الله عليه وسلم. قال فتوت إلى اليمامين هذا وسبحان راضي في پیغمبر مبارک امر کی یعنی نہ راضی اور بس یہ شاہ به قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعبة عن عبد الله بن ابي حسين قال حدثنا نافع بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعن قال قدم مسلمة الكذاب على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وجعل يقول ان جعلني محمد بن باقي تبعته وقد جاء في بشر كثير من قومه. مسلمة الكذاب دروغجن وزمانة النبي يماميو وجعل يقول دوسري ورفضوا لك إذا غرست إن جعل لمحمد صلى الله عليه وسلم من بعده الإمارة والخلافة التبين كما نبي الخلاف كل ذلك مجيب أشياء روتيو وراء مدينة في بكر كثير ظرسر در كسان داوستي من قومه إذا بنو حنيفان فأقبل في عمر مبارك ولا وصل ثابت ابن قيس في شماته لا خطيب الأنصار بيحترم تقرير بقوم أو بلازة في عمر مبارك تلقى جريد إن الرجل يولقها قدر العلامة سيرمة يعني علامات سيسلم في أصحابه فقال لو سألتني تخويتي مال بصيرة كما نقصتنا لذلك الكجول قول ما عبيتك ولم تعلو أمر الله فيك نقضي فيصل فتاك إذا هلاكت تغير التجاوز نشي قوله أو كشارك لما طاعت الله ولي هلاكي وإني لأراك الذي أراك أسكريت فيه ما رأيت خوف بليدري أخوف بلياتك أنا إلى تبلغي رسول الله رماني وهذا ثابت يجيبك عني پیغمبر مبارک موضعه إبراهيم دمار ترمى ثابت جواب ذلك الأرض ثم انصرف عنه قال ابن عباس فأردت عن قول لكم إني أراد الذي أريد فيه ما رأيت فأخبر أبو هريرة النبي الإسلام قال بين أنا نائم ورأيت في يدي سوارا مرديد السروزة نخوف كيف هو كسوف السروزة ونمني واجه لسكنا بدنا لخوف إنسان مكلفني وبيعمل پیغمبر دشان مناسب هذا رغبتين كمان رشان دعاء ولا السروزة مبني بشكل فتولا إذا جاء دنيا دار دي دنيا لا من دي وي دنيا زينت ظالمان من دي وي ثم دعوه في بابو کی جوکی ولا رفنا مطلق فتوانا معلومی کدا چې په معمولی شي بختمه دي نو مې تعبیر وکړو کذابین به خلجان بعد ظهور نبوتي امر نفس نهار بعد ظهور نبوتي يوم عن سيدي ابا فيروز دي له وجه يوم مسلم عليه الله تعالى سبحانه وفيه قال حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا فرزاق عن معمر عن همام انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين انا نائم واتيت بخزائن الارض ووزعت في كفي سوارين يتابع فما ترى يقول شرابان أنفقتهما فذهب كالداغين الذي يوم طرف صنعاء ولو باليمامي ولا شابسي وبه قال حدثنا سعد بن محمد قال سمعت محمد مهدي بن مامون قال سمعت ابا رجاء الطارقية يقول كنا نعمل من ذكرنا عبادته يو كان يقول إن دبلنا بخبره أظن بمغرضه وأخذ الآخر أو جتاني بنو يو جسوية وطوفكين خور ومجمعكم قابل بشيلة ولا شلاء نفحلفنا عليه ثم تبنا علينا من طوافته شبيان درجة بداخل جوا نمو بداخل تعظيمه نمو يمنسر الأسنة دادا نيزون قصبنا أخبر كده برجب के बखर को दनेजो न उस पे ने हुए थे वले असना फकीर के जगरदाश बचावलाउना خروج نسر دنيزونا فلا ندعو في حديدة ولا صبر فيها إلا تدعو والقنا في شهر رجب وسمعت أبا رجاء يقول كنت يوما ولسا النبي صلى الله عليه وسلم معه خانسر على أهل ولما سمعنا بخروجه نمت بغمبر كل خوض مسيلمة الكذاب لنا دي مناسبات شو نبي مسيلمة الكذاب مردار شو كثير على المسلمان ولا دابل مثل ضرورة الأسود العبسي وبه قال حدثنا سعيد بن محمد الجرمي قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن عبيدة بن نشيد وكان في موضع آخر من عبد الله كأنه عبيد الله بن عبد الله بن قال بلغنا في مسلم قد قدم المدينة فنزل في دار بنت الحارث دير خلي كورو عليك ديرشو
او د دلان د حارث ابن کریم لورما دا د عبد الله بن عامر موروا دا هغه بچو فاتا اولاد د نبی رسول الله ومعه ثابت بن قيس بن شماس وهو الذي يقال خليل رسول الله صلى الله عليه وسلم في يد رسول قديم ووقف عليه وكلمه وقال وسير ان شئت خليت بيننا وبين الامرين ثم جعلته لنا بعد واستخليوك كيف نوقن اختار قد بدبت شيئا فقال له النبي صلى الله عليه وسلم لو سالتني هذا القديم ما اعطيتك فإني لو راك الذي أريد فيه ما أريد يخف ما تأخذني وهذا ثابت بن قيس وسيجيب عني فانسلخ فقال عبيد الله بن عبد الله سألت عبد الله بن عمرو يا رسول الله لو الذي ذكر قال ما ذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بيننا نائم أريد أن أوضع في يدي سوارات من ذهب ففزعته معه hebat kepribadian tadwarna ukarete ma bodini fanafaqtu ma batwara awaltu ma kadabani yaqulani yaw anasini alladhi khatalahu fi rud bil yaman man musailama jara samudar wasi au fi tira jara samudar daban pero da rasulullah mubarak waqtul marad wafat ke da asli ansina numar di wafat ke rasulullah mubarak farmai qatalahu al-abd al-aswad fada firuz وما قرضنا لمذاكره بس بكم مولانا سيد وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وقت مولانا سيدنا إماران دي وصفر شانم دي وقت الله بابا دي إماران لولا شقاء دي وقت شانم الله ختمه کی فقشانو بدل کی اللہ تزمن غرازی شي غریبانو تبرم میں کامل نام دے ورکی ودا کیٹونو کی تمرت واقعہ ما تقدروا كي الله وسعت وربي ما لا نلا كل وسعت ورحمتك يا ارحم